القضية ديال اليوم وقعت سنة 1998 بنواحي جديدة. في واحد النهار مع 6 ديال الصباح، واحد عائلة لقاو الأم ديالهم مقتولة قدام باب ديال الدار. علموا الدرك الملكي واتجهوا لعين المكان، لقاو بالفعل واحد السيدة اللي في العمر ديالها 60 سنة تقريبا مرمية ومقتولة قدام باب ديال الدار ديالها. هاد العائلة كانوا ساكنين في واحد الدوار، وكما تتعرفوا أن الناس ديال الدوار تيكونوا ساكنين بعاد على بعضياتهم. الزوج الضحية والأبناء ديالها تيقولوا باللي هاد الصباح لقاوها مقتولة حدا المرحاض. الدرك الملكي سولوهم وقتاش لقيتوها مقتولة، قالوا ليهم هاد الصباح. وسولوهم الأم ديالكم فين كانت، قالوا ليهم حنا عند بالنا راها ناعسة في بلاصتها. حسب المعاينة تبين باللي هاد السيدة.